أسرارك خليهم عندك. الناس كتقلب غير على الفرصة باش تستعملهم ضدك. كانت عندي صديقة كنت كنحس معاها بالأمان، كنت كنحكي ليها كلش في حياتي، المشاكل ديالي في الدار، خلافات مع العائلة، في الخدمة، وحتى الحوايج اللي كنت مخبية على الناس كاملين. كانت كتسمعني بلا ما تضحك عليا ولا تستهزأ بيا، وكنت كنقول واخا الدنيا كلها تبدل هذه مستحيل تبدل عليا. ولكن ما كنتش عارفة أنه القرب الزايد إلا ما كانش فيه حدود كيولي خطر. وهذا الشيء ما فهمته حتى النهار وقعت لي واحد الحاجة عمرني ننساها. داك النهار كنا مجموعين مع أصدقاء آخرين، وأنا كنت بعيدة شوية عليهم، وبالصدفة سمعتهم جبدوا سميتي وأسراري ومشاكلي بنفس التفاصيل. والصدمة أنه اللي كانت كتهدر وكتحكي هي صاحبتي، وكتضحك وكلهم كيضحكوا معاها. في ديك الساعة حسيت أنه قلبي كيتقطع، وما نكذبش تصدمت منها. بقيت كنبرد على قلبي وكنقول يمكن غير هضرة فاتت بلا ما تقصد. ولكن فاش واجهتها جاوبتني بجملة واحدة، وهذيك الجملة بدلت كلش في حياتي. قالت لي راه انتي غير هبيلة اللي جاي يضحك عليك، واصلا انتي اللي حكيتي لي اسرارك ماشي انا اللي سرقتهم منك. تما فهمت ان ماشي كاع اللي سمع لك وضحك لك راه كيبغيك. الثقة ليها ماليها. ما درت حتى شي ردة فعل، مشيت وبعدت منها. واليوم اي ثقة نعطيها كندير لها حدود.